اللي كبيره، ملي ما كناش كنتسناو هادشي، mais on est vraiment fiers, fiers en tant que Marocains. On est très heureux que Sa Majesté nous ait reçus. C'est un énorme, énorme, énorme rêve لأي واحد. Donc voilà, on est très heureux. On voulait ramener plus البلاد ديالنا، بحق الحمد لله حطينا اللي كنا نقدروا نحطيو et on a été reçu merveilleusement par Sa Majesté. Je tiens à le remercier pour tout ce qu'il fait pour nous, pour notre peuple et pour le sport au Maroc. والحمد لله، فاحساس كبير بالنسبة لنا، يعني استقبال لا من الناس لا من جلاله الملك، فكان يعني شي حاجة كبيرة بالنسبة لنا حنا. كنبغيو نشكرهم بزاف وكنتمناو نزيدو نقدموا واحد الاداء في المستقبل اللي يكون في مستوى كبير، اللي يخلي يعني كاع الناس اللي استقبلونا وجلاله الملك الله ينصرو يفتخروا بنا، ويعني ونفتخروا كاملين باننا مغاربه. الصراحة هذا الاستقبال هذا كنبغيو نشكروا سيدنا الله ينصرو لينا. هذا الحلم هذا راه بالنسبة لنا صعيب انه يتحقق، وفاش كيتحقق راه بشي اسباب كيكونوا، وبالنسبة لي انا راه بالاسباب اللي دوزت في l'académie، دزت عنده 5 سنين اللي دوزت تماك، وبلا به هو باش احترفت لاوروبا. كما كانتش l'académie ما كنتش كنظن انني غنحترف. تنشكروا سيدنا بزاف على هذا الاستقبال اللي ما كناش كنتظروه. احنا اللعابه كنا في الدوحه، ما كانش عندنا واحد الاحساس بان درنا هادشي كامل للشعب المغربي ولسيدنا شو الله ينصرو لنا. une fois وصلنا للمطار شفنا الشعب كامل تيتسنى فينا هنا، فاش الدراري كاملين حسوا بان درنا واحد الحاجة اللي كبيره.